ما دام الموت نهاية كل حي فلتكن في سبيل الله. بسم الله أتيش! أعظم بحار في التاريخ الإسلامي، وأبرز أدميرال في القرون الوسطى. أصبحت البحرية العثمانية في عهده أقوى بحرية في العالم كله. الأخوين خير الدين وعروق بربروس. في البر كان ليث حق، في البحار كان حوتا بربروسا، في البحار كان حوتا بربروسا. قبل ما نبدأ ما تنساش تدعمنا بالاشتراك في القناة والتعليق والإعجاب بالفيديو ومشاهدته للآخر، ولو فيه إمكانية تدعمنا بالانتساب في القناة فياريت تشرفنا بدعمك لينا عشان تدعمونا ننشر أكتر الأيام الجاية. قبل ما نبدأ ياريت لو عجبتكم فيديوهاتنا تساعدونا نوصل الفيديو ده ل10,000 لايك عشان ندعم وصول وتفاعل القناة اللي أصبح سيء الفترة الأخيرة، فبنتمنى تساعدونا عشان نستمر. بعد خروج عروق بربروس للتجارة في البحر، الصليبيين أسروه وبعد فترة قدر يهرب، وقرر ينتقم ويطهر البحر من الصليبيين. وبعد محاولات مختلفة لبناء أسطول قوي ساعدوا فيها الأمير قرقود بن بايزيد، وبعدها انضم أخوه خضر للجهاد معاه، وزادت قوتهم مع كل سفينة كانوا بيهزموها. وبقى معاه أسطول كبير، وساعدهم السلطان سليم الأول بالسفن وضمهم للقوات البحرية العثمانية. قبلها البحر المتوسط كان مستعمرة صليبية، وسقطت غرناطة آخر مدن الأندلس، وكان الأسبان بيقيموا للمسلمين محاكم تفتيش. وكمان احتلت أسبانيا أغلب شمال إفريقيا من أول طرابلس لحد المغرب، وكانوا واضعين حكام عرب ومسلمين على المدن اللي احتلوها عشان المسلمين ما يخرجوش عليهم، وكانوا بيعاملوا سكان المدن اللي احتلوها زي معاملتهم لأهل الأندلس بالتعذيب، وما قدرش المسلمين إنهم يظهروا شعائرهم، واللي يصلي أو يقرأ قرآن كان بيتسجن. وبعد صولات الإخوة بربروس في البحر وتدميرهم للسفن الصليبية والموانئ الأوروبية، انتهت سيطرة الصليبيين على البحر المتوسط، واستقر الأخوين في ميناء حلق الوادي. فوفدت مجموعة من أعيان بجاية على الإخوة بربروس برسالة مكتوب فيها: إن كان ثم مغيث فليكن منكم أيها المجاهدون الأبطال، لقد صرنا لا نستطيع الصلاة أو تعليم أطفالنا القرآن الكريم بسبب ما نلقاه من ظلم الأسبان. وطلبوا نجدتهم زي ما أنقذوا أهل الأندلس. بابا عروق كان فقد ذراعه في معركة بجاية، لكنه كان شجاع وبيحب الشهادة، فقرر تلبية النداء وإنقاذ المسلمين، وحضر الجنود والسفن لتحرير بجاية، وخرج ب12 سفينة ومعاه القوات العثمانية. وفي طريقهم لبجاية قابل سفينة أسبانية فيها جنود صليبيين وأسرى من الأندلس، فقام بالسيطرة عليها، وأمر ديلي محمد بالرجوع بالأسرى لتونس. أسطول المسلمين كان مكون من 2000 بحار ومعاهم 150 مدفع صغير لضرب السفن وما ينفعش لاختراق القلعة. وأول ما وصل لميناء بجاية أمر بابا عروق بدك السفن والميناء. وبفضل الله اتدمرت أغلب السفن، وهرب الأسبان وتحصنوا في القلعة. فأمر بابا عروق المسلمين بالنزول للأرض وضرب حصار شديد على القلعة. انتشرت أخبار الحصار في الجزائر، فوفد شباب البربر المسلمين لبجاية عشان يشاركوا في فتح القلعة، ووصلت أعدادهم ل20,000 مجاهد، لكن أغلبهم مزارعين وغير مدربين على القتال. وبسبب حجم مدافع السفن الصغير اللي ما تنفعش لعمل اختراقات في القلعة،
استمر الحصار لفترة كبيرة، وكانت الأخبار وصلت للأندلس المحتلة، فبدأ الصليبيين بتحضير أسطول قوي، وتحركوا ب10 سفن حربية ضخمة، وخرجوا من مينوركا باتجاه بجاية. وصلت أخبار الأسطول للإخوة بربروس، وعرف الصليبيين في القلعة باقتراب الدعم، ففرحوا وأصروا على الدفاع عن القلعة. فأمر عروق شباب البربر بالانسحاب، وأمر البحارة بركوب السفن في الحال، وانسحب من ميناء بجاية. فرح الأسبان داخل القلعة، وظنوا الحصار فشل وإنهم انتصروا، لكن بابا عروق ما هربش من القتال، ده أبحر باتجاه جيجل ونصب كمين، وبدأ يترصد للأسطول القادم. وتاني يوم وصل الأسطول الأسباني. بص عروق لأخوه خير الدين وقال له: هذه نعمة ساقها الله إلينا، وأمر على الفور بالالتحام معاهم عشان يكسب عنصر المفاجأة. بسم الله أتيش! ودارت معركة بحرية طاحنة. بسم الله أتيش! بين 12 سفينة مسلمة و10 سفن صليبية. وبرغم حجم الأسطول وقوة تسليحه، ربنا مكن المسلمين من سحقهم في وقت بسيط جدا. واتدمرت مجموعة من السفن، وغنموا اللي فضل سليم منها. وقتلوا أعداد كبيرة وأسروا الباقي. أمر بابا عروق بالإرساء في جيجل تحسبا لأي دعم تاني قادم، لكن خير الدين قام بخدعة عظيمة. أمر البحارة بالركوب في السفن الأسبانية، وأبحر بالسفن والرايات الصليبية مرفوعة، ووصل قريب من ميناء بجاية. لما شاف الأسبان في القلعة السفن الصليبية، فكروا إن الدعم وصل، وفرحوا جدا وفتحوا أبواب القلعة، وخرجوا للميناء عشان يرحبوا بالإمدادات. ومجرد ما دخل خير الدين للميناء، بدأت تكبيرات المسلمين ترج المكان. وبدأوا بدك الجنود بالمدافع. وارتفعت صيحات التكبير، ونزل المسلمين من السفن للالتحام مع الجنود الأسبان. وقتها شباب البربر رجعوا من جديد، وبدأوا في ضرب القلعة من الخلف، وكانت ملحمة عظيمة. وسقط الميناء بشكل سريع، وأسروا عدد كبير من الأسبان. ملحقش جنود القلعة إنهم يقفلوا البوابات، فهجم المسلمين عليها واقتحموها، وقامت حرب عنيفة داخل القلعة. وحمل المسلمين على الكفار، وقاموا بقتلهم واحد ورا التاني. واتقتل عدد كبير من الصليبيين. وصرخ الجنود الأسبان، وطلبوا الأمان من المسلمين. وبفضل الله سقطت القلعة، وتم تحرير بجاية كلها. بعدها اتحرك خير الدين من بجاية،
ورجع لجيجل عشان يقابل عروق ويبشره بالفتح والانتصار العظيم. وانتشر خبر الانتصار في الجزائر وفي شمال إفريقيا كلها، فوفدت أعداد من شمال إفريقيا بيطلبوا من الإخوة تحرير بلادهم، ووفدت مجموعات من داخل الجزائر زي مدينة الجزائر وتنس وتلمسان. وكان الإخوة بيحلموا بفتح الجزائر، فقرروا يبدأوا بتحريرها من الأسبان، وتحركوا باتجاه مدينة الجزائر. لما عرف الأسبان بقدوم الإخوة ألقى الله الرعب في قلوبهم وهربوا، وقدر المسلمين يدخلوها بدون قتال وسيطروا على المدينة. بعدها بفترة عرف بابا عروق باقتراب 40 سفينة أسبانية ضخمة باتجاه مدينة الجزائر اللي استعدتها، فدخل قلعة الجزائر وتحصن فيها. وصل الأسطول الأسباني الميناء وبدأوا ينزلوا بالآلاف في البر، وعملوا معسكرات حوالين القلعة. لما دخل الليل كان شديد الظلام، ومن فضل الله على المسلمين هبت أعاصير شديدة البرد، وقال خير الدين عن الجو. كانت كتل ثلج كبيرة تسقط من السماء، وكانت ليلة صعبة على الصليبيين. وزاد عليهم الطين بلة إن الشباب الجزائريين المجاهدين عرفوا إن الإخوة بربروس محاصرين، فتحركوا لفك الحصار عنهم وبدأوا بضرب الأسبان من الخلف. وأثناء العواصف وحرب الشوارع واضطراب معسكر الأسبان من الموقف، كان بابا عروق بيجهز الجيش، وخرج مع 3000 مقاتل والتف حوالين الجيش الأسباني، وانضم مع الشباب البربر المجاهدين، وبدأ ينظم الصفوف معاهم ويحول ضرباتهم من حرب شوارع لهجمات جيش منظم وقوي، والتحم الجيشين مع بعض. وكان التحام شديد. خاف القادة الأسبان من قوة المسلمين، فأمروا بقية الجنود على السفن بالنزول للمشاركة في الحرب، ووصل عدد الأسبان 20,000 مقاتل. وبدأ القتال يشتد في المكان، فأعطى بابا عروق الإشارة لبقية الجيش داخل القلعة بفتح أبواب القلعة والخروج منها عشان يحصروا الأسبان من الجهتين ويعملوا عليهم قبضة محكمة، ويهجم المسلمين على الأسبان. وتبدأ حرب طاحنة بين الطرفين. ومن شدة سواد الليل كان الأسبان بيقتلوا في بعض، لأنهم ما كانوش شايفين حاجة ومش عارفين الضربات جاية منين، من اتجاه معسكر بابا عروق ولا من الجنود اللي خرجوا من القلعة. وكانت شدة الظلام والأعاصير هي جندي من جنود الله في المعركة، وبفضل الله حمل المسلمين عليهم. وبدأوا بالانهيار بشكل سريع، وانتصر المسلمين انتصار ساحق، واتقتل أغلب الجيش الأسباني، وهرب بقية الجنود للسفن وركبوا فيها ورجعوا الأسبانية. وبفضل الله اتحررت الجزائر وخلص المسلمين من ظلم الأسبان، ووصلت الأخبار لكل العالم الإسلامي، وفرح المسلمين بالفتح العظيم. وبدأ خير الدين بربروس بالتحرك بالجيوش لمدينة تنس لتحريرها من الأسبان. وأول ما عرف أهل تنس بالأمر
قاموا بثورة على الأسبان وعلى الأمير اللي عينه الصليبيين، فهرب الأمير هو والقوات الأسبانية، ودخل خير الدين لمدينة تنس وفتحها بدون أي قتال، وبدأ ينظم الأمور الإدارية فيها، وبعدين رجع على بجاية. فرجع حاكم تنس الهارب ودخل المدينة في حماية الأسبان. غضب وقتها خير الدين من أهل تنس وعدم مقاومتهم للكفار وللحاكم، وجمع علماء المسلمين في الجزائر وسألهم ماذا يقول دين في حاكم يوالي الكفار ضد المسلمين، فأفتوه بكفره وضرورة قتله. فجمع خير الدين قواته ورجع على مدينة تنس لفتحها. قام الأهالي وقتها بثورة تانية وقدروا يقبضوا على الحاكم، وهرب الأسبان خارج المدينة. وأول ما دخل خير الدين لتنس أهل المدينة سلموه الحاكم العميل، فأمر بضرب راسه في الحال. وغضب خير الدين من الأهالي وخطب فيهم عن ضرورة محاربة الكفار وعدم موالاتهم زي الحاكم العميل، وعدم موالاة أي عميل للكفار. وانتشرت أخبار فتوحات الإخوة بربروس لأماكن كتيرة في الجزائر ووصلت لكل العالم الإسلامي. كانت وقتها تلمسان أكبر مدن الجزائر، وكان فيها قوات أسبانية ضخمة لأنها كانت مهمة للأسبان. ومع اقتراب فتوحات الإخوة منها بدأ أهالي تلمسان يقوموا بثورة على الحاكم العميل والقوات الأسبانية، فهرب على طول هو والجيش الصليبي. فأرسل أهالي تلمسان لبابا عروق عشان يستلم تلمسان ويضمها لحمايته. فرح جدا عروق بالخبر لأنه كان بيحلم بفتح تلمسان، وانطلق بقواته ودخل المدينة. وبعد ما كان الإخوة بربروس أسياد البحر بفضل الله، أصبحوا كمان أسياد البر، وحققوا انتصارات كبيرة على الصليبيين، وبدأوا في التوسع وتحرير مدن الجزائر، وهيقوموا بإحكام سيطرتهم على الجزائر اللي هنكملها الحلقة الجاية. ما تنساش تتفرج على الحلقات اللي فاتت واللي ذكرنا فيها بداية الإخوة بربروس في البحر والمعارك الشرسة مع الصليبيين وانضمامهم لحكم الدولة العثمانية. هتلاقيها في علامة الآي اللي فوق والروابط في وصف الفيديو. واستنى الحلقة الجديدة واعمل لايك وكومنت عشان تدعمنا ننشر بشكل أسرع. فتخيل الفاتحين المسلمين تعبوا قد إيه عشان يوصلوا لنا الدين ده بشكل سهل، وتخيل إحنا بنتعب قد إيه عشان نوصل لك التاريخ ده بشكل أسهل. فما تنساش تدعم معانا باللايك والشير، ولو كنت على اليوتيوب فدوس اشتراك وفعل الجرس، ونشوفكم في فتح جديد. سلام.